هون ورايح كل شيء pink. اخذت هيدا ال shoes transparent جاي على pink. okay، وهلا رح فرجيكم ال outfit كله. ايوه، قبل ما نروح لل outfit في كمان هيدي النظارة، انظروا اليها ما اجملها، انها لرائعه، بتجنن، ازرق و pink. ليش؟ لان اخذ هذا الجينز، هذا الجينز بنات اللي هو بيجي two layers، هيك وهيك، عرفتوا؟ وحسيته is the perfect combination مع ال لا طولت هيك، ما راح البس wait. واخذت كمان هيدي الشنطة pinky pinky عشان تكون الحياة كلها pink، فينا نطولها ونقصرها. بس ال top جبار جبار، والنضارة جبارة. okay، هيدا شو. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.